بسم الله الرحمن الرحيم. ونهائي كاس مصر، ولو سألت اي حد ماشي في الشارع دلوقتي مين اللي يفوز، الاهلي ولا الزمالك، هيقول لك بشكل طبيعي وبتلقائي هو النادي الاهلي. طب ده لعدة اسبابها يا سيدي ان الاهلي مستقر فنيا ومستقر اداريا، بس في نقطة معينة وهي نقطة مهمة جدا، وهي ان جوزيه جوميز لسه جاي على مصر جديد، وبالذات على نادي الزمالك، فمجهول طريقة لعبه بشكل كامل، واحنا لسه مش عارفين هو هينزل الماتش ده هيهاجم، هيلعب بقلب، لا هيدافع، احنا مش عارفين طريقه لعبه ماشيه ازاي. احنا اعتمدنا على الماتشات اللي هو لعبها مع الزمالك في الفتره الاخيره، وابتدينا ان احنا نذاكرها ونشتغل عليها. قبل بس ما نبدا الكلام بتاعنا، صلي وسلم على اللي هيشفع فيا وفيك، وما تنساش الدعاء لاخواتنا اللي موجودين في فلسطين وفي السودان وفي اليمن، ربنا ينصرهم على العدو اللي عندهم عن قريب ان شاء الله وعاجل غير اجل. وخلينا نتكلم في حلقتنا النهارده عن كيف يواجه الاهلي الزمالك، او بمعنى اصح كيف يفوز الاهلي على الزمالك، وايه هي نقاط القوه وايه هي نقاط الضعف. لو انت اول مره تشوفنا يا سيدي، اشترك في القناه بتاعتنا وفعل زر الجرس عشان تابعنا في كل جديد جاي، واخبطنا اللايك المتين كده عشان الفيديو بس يوصل لاكبر عدد من الناس. طريقه مارسيل كولر معروفه للناس كلها، وهي انه بيسحب المنافس للمناطق الدفاعيه بتاعته، ويبدا ان هو ياخد الكوره او يستحوذ على الكوره، وباصات سريعه او لعب طوليات او باصات لقلب الملعب علشان يوصل للهدف بتاعه وهو احراز هدف. لكن الكلام ده ممكن يكون مختلف شويه مع جوميز، اللي احنا زي ما قلت لك لحد دلوقتي مش عارفين طريقه لعبه ازاي 100%. بطبيعه الحال اي فرقه في الدوري المصري بتلعب بطريقه 4-2-3-1، لكن في نقط معينه انا حابب ان انا اتكلم عليها بالنسبه لتشكيل الزمالك، وهي النقطه الاهم بالنسبه لي هو يا اما ناصر ماهر يا اما عبد الله السعيد. ايا كان مين فيهم اللي هيلعب، فهي طريقه اللعب واحده مع اختلاف عامل السن. نقطه قوه الزمالك هي نقطه ضعف الزمالك، لان سواء عبد الله السعيد او ناصر ماهر الاثنين لعيبه حريفه كوره، كل اللي بيعملوه ان هم بيستلموا الكوره ويبداوا يوصلوها للمناطق الهجوميه، لكن الاثنين سواء ده او ده اللي هيلعب، الاثنين دفاعيا هيخلوا وسط الملعب ملط. فالمفروض دلوقتي مارسيل كولر يخلي باله جدا من منطقه وسط الملعب، وهي المنطقة اللي هيلعب عليها بشكل مكثف جدا نادي الزمالك، ولو تملك منها نادي الزمالك هيقدر عبد الله السعيد او ناصر ماهر ان هم يوزعوا لعب بشكل مكثف وبشكل سهل. يعني من الاخر منطقة وسط الملعب اللي عندك، وسط الملعب الدفاعي ده، لابد من السيطرة عليها من جانب مروان عطية، ولسه انا مش عارف مين اللي هيقف جنبه، بس خلينا نتكلم في ان مروان عطية لابد من سيطرته بشكل كامل على المنطقة دي، علشان الكورة ممكن توصل لأي حد من خلال المنطقه دي، واللي ممكن تعمل فعلا لدفاع النادي الاهلي قلق. اللي اتفرج على ماتش الزمالك والداخليه، وده كان اخر ماتش للزمالك قبل نهائي الكاس، احب اقول لك ان الداخليه لما قفل منطقه وسط الملعب، وانا عايز اقول لك كمان ان المناطق الهجوميه لنادي الزمالك دي لعيبه كوره بيحتاجوا الكوره توصل لحد رجليهم. يعني هم لما لقوا المناطق الدفاعيه بتاعه فريق الداخليه كلها متقفله مفيش فيها اي مساحات، لقينا ان فرقه الزمالك ابتدت ان هي ترجع تسلم وتستلم الكوره من وسط الملعب، مفيش اي تقدم لقدام، مفيش اي جمله محفوظه يبداوا ان هم يشتغلوا عليها، الا اللهم الكوره بتاعت عمر جابر اللي قدر ان هو يستلمها لما طرف نفسه. وعلى فكره دي نقطه من نقط القوه اللي هكلمك عليها خلال حلقه النهارده، لكن لو انت سبت المنطقه بتاعت العمق زي ما كلمتك قبل كده لنادي الزمالك، فده معناه ان انت بتضحي بخط الوسط بتاعك وبتضحي بقلب الدفاع بتاعك، ومعناه ان انت هتلبس هدف لا محاله. خلينا بس اكمل الكلام بتاعي مع نادي الزمالك علشان تقفل مفتاح مهم جدا بالنسبه لنادي الزمالك، وهو عبد الله السعيد. لما تبدا ان انت تضغط على عبد الله السعيد سواء من القلب بتاع الملعب او من الناحيه اليمين او من الناحيه الشمال، فده معناه ان انت بتخلص على الميزه بتاعه عبد الله السعيد في وسط الملعب، وده معناه ان انت بتشل الزمالك هجوميا، ومش هيقدر من عمق الملعب ان هو يعمل عليك اي مشكله. لكن انت لسه عندك مشكلتين تانيين، المشكله الاولانيه هي زيزو، والمشكله الثانيه هي مصطفى شلبي، والاثنين بالباكين اللي وراهم، وده هنكمله مع مجريات الحلقه. النقطه الاولانيه هي زيزو. هو زيزو بيلعب ازاي؟ زيزو يا سيدي اللي احنا عارفينه ان هو بيفضل واقف على الخط هنا، وبينزل تاني لحد وسط الملعب يستلم الكوره، وبيبدا ان هو يعدي على كذا محطه او كذا لاعب من نادي الزمالك يسلم ويستلم معاهم عشان يبدا يتدرج بالكوره لفوق ويوصل بيها للثلث الهجومي. لكن الجديد مع جوميز هو ان زيزو بيفضل ثابت في المكان ده، وبيوصلوا طوليات من وسط الملعب او من
الدفاع زي حسام عبد المجيد. على فكره حسام عبد المجيد من الناس المهمه جدا ومن مفاتيح اللعب اللي موجوده عند نادي الزمالك، ولازم برضه يتم السيطره عليها او يتم السيطره على الاهداف اللي هو بيحدف لها الكوره، زي زيزو مثلا. بالنسبه لزيزو زي ما انا قلت لك ان هو بيفضل ثابت لقدام وبتوصله الكوره طوليه من وسط الملعب او من الدفاع، وهيكون طبعا مان تو مان على علي معلول. ولو احنا اتكلمنا مان تو مان على علي معلول فزيزو بصراحه يكسب. زيزو عنده حاجتين، الحاجه الاولانيه يا اما بيستلم في المنطقه دي وبيبدا ان هو يتحرك للثلث الهجومي علشان يبدا الزمالك يستفاد من الكره ديت ويعمل بيها هدف، يا اما الكره بتترمى له في الثلث الهجومي كده من الملعب وبيبدا زيزو ان هو يتحرك عليها. يعني بدل ما هو يستلمها من المكان ده ويتحرك بيها، لا الكره تلقائيا بتترمى له في المكان ده ويبدا ان هو يروح لها، وبكده بيشكل خطوره طبعا على النادي الاهلي. علشان تبقى فاهم بس، زيزو مش بيضم بشكل مكثف لقلب الملعب بسبب تواجد عبد الله السعيد في المنطقه بتاعت وسط الملعب، وده اللي بيمنع زيزو ان هو ينزل كتير للمناطق دي. طبعا ده حسب تعليمات جوميز ان هو ينزل للمنطقه دي ويبدا ان هو يتدرج بالكوره لحد فوق. لا هو زيزو زي ما انا قلت لك بيفضل ثابت قدام او بتترمى له الكوره في الثلث الهجومي عشان يبدا يشكل منها هجمه خطر. بس من الاخر اللي انا عايز اقوله لك، لو انت المنطقه الدفاعيه بتاعتك دي اللي هي ما قبل خط الدفاع بتاعك مقفوله، فده معناه ان انت شليت 70% من قوه نادي الزمالك. تعال بقى على الناحيه الثانيه بالنسبه لمصطفى شلبي. مصطفى شلبي احنا عارفين طريقه لعبه، لاعب راسي، لاعب هادي كده. هو مستواه مش احسن حاجه في الفتره الاخيره، لكن هو راكن في المنطقه الاماميه دي مش بيتحرك منها. هو لاعب عايز الكوره توصل له ويبدا ان هو يتصرف فيها. لكن المشكله معايا احنا نتخيل كده ان ده محمد هاني، نقول ده محمد هاني وده مصطفى شلبي. لو قلنا ان محمد هاني دلوقتي معاه مصطفى شلبي، محمد هاني للاسف مؤخرا بيسيب المهاجم اللي جنبه او الوينج اللي جنبه يتحرك زي ما هو عايز شوارع في الجبهه بتاعته، لان للاسف محمد هاني بيبقى ضامم لجوه الملعب كده شويه، فبالتالي بيسيب المنطقه بتاعه الخط بتاعه كلها سداح مداح، اللي عايز يجري يجري. وده اللي حصل في الفتره الاخيره سواء قدام ميدياما الغاني او قدام يانج افريكانز. كل الكلام ده كان مفتوح تماما للاعب المهاجم اللي جاي يلعب على محمد هاني. فمان تو مان على محمد هاني، محمد هاني طبعا بيخسر طبعا الكرات المان تو مان الفتره الاخيره، وانا مش عارف ايه سبب تراجع مستواه بالشكل الكبير ده. فانا افضل طبعا تواجد في اليوم ده في يوم نهائي الكاس ان شاء الله، افضل تواجد عمر كمال عبد الواحد في الجبهه دي علشان يبدا يسيطر على المكان ده بكل اريحيه من غير ما يسيب المكان بتاعه شوارع. لان انت فعلا زي ما انا قلت لك هو خطوره الزمالك كلها تتمحور في الحته دي، سواء زيزو من هنا علي معلول يقدر ان هو يسد عليه ولا لا. مان تو مان طبعا دي تعليمات من مارسيل كولر، والناحيه الثانيه دي هي منطقه مصطفى شلبي. طبعا ده التوصيه بتاعت الباك سواء هيقف هنا ولا هيضم لجوه، المفروض الموضوع ده يبقى نسبي بالنسبه للباك اليمين بتاع النادي الاهلي. ومنطقه وسط الملعب بتاعت عبد الله السعيد، اللي عبد الله السعيد زي ما انا قلت لك ضغطت عليه هيبدا ان هو يلف ويرجع بالكوره لحد ورا، ومش هيقدر ان هو يفيدك فيها، لان عبد الله السعيد طبعا عامل السن بتاعه هو حاجه كبيره جدا طبعا بالنسبه له. عامل السن هو لاعب عنده 38 سنه تقريبا، فمعدل اللياقه البدنيه بتاعته مش هيستحمل اي ضغط. فكل اللي هيعمله ان هو هيلف بالكوره ويلعبها لاقرب مهاجم او اقرب مدافع ليه في خط النص. فكره كمان بيلعب عليها جوزيه جوميز، وهي فكره مهمه جدا جدا جدا. وزي ما انا قلت لك ان اسوأ حاجه في النادي الاهلي حاليا هي الباكات بتوعه، لان علي معلول طبعا بسبب تقدم السن، وكمان الناحيه الثانيه محمد هاني بسبب الشوارع اللي بيسيبها وراه. حاجه مهمه بس انا عايز اقولها لك صغيره كده، ان في فكره مهمه جدا بيلعب عليها جوزيه جوميز، وهي ان الاثنين الوينجين اللي موجودين عند نادي الزمالك بيبداوا ان هم ممكن يضموا لقلب الملعب بالمنظر ده، وتلاقي الباك اليمين او الباك الشمال شرخوا لوسط الملعب، وممكن ان هم يتقدموا للمناطق الهجوميه. ممكن احنا شفنا في الماتش بتاع الداخليه لقينا عمر جابر واقف في الحته دي وزيزو واقف في الحته دي، زيزو ضم لقلب الملعب ولقينا عمر جابر داخل للمنطقه الهجوميه، وده اللي قدر ان هو في ماتش الداخليه يجيب الهدف الاولاني. فملخص الكلام اللي انا عايز اقوله لك ان تواجد الوينجين على الوينجات بتاعه الزمالك سواء اليمين او الشمال ممكن يضموا لجوه الملعب ويخلوا الباكين اللي من وراهم يبداوا يشرخوا لقدام ويعملوا ضغط متقدم على فرقه النادي الاهلي، وده اللي ممكن يشكل مشكله كبيره جدا على دفاع النادي الاهلي. ده لو مروان عطيه وكمان اللي جنبيه، واللي انا برشحه طبعا ان هو يكون متواجد هو احمد نبيل كوكا. انا برشح طبعا خط وسط الاهلي يكون
هيكون احمد نبيل كوكا ومروان عطيه وكمان امام عاشور، فالثلاثه لازم يكونوا صاحيين مركزين تماما، بالاضافه كمان للاربعه اللي واقفين ورا سواء علي معلول او انا بقول طبعا رامي ربيعه ومحمد عبد المنعم. ومن الناحيه اليمين زي ما قلت لك انا اتمنى عمر كمال عبد الواحد. لازم الناس دي كلها تكون مركزه تركيز كبير جدا والضغط يكون عالي جدا. وحسين الشحات على فكره في المناطق الهجوميه هيكون ليه دور في الضغط على الوينجين والباك بتاع نادي الزمالك علشان يرد اللعيبه ديت لورا شويه، ما تبداش ان هي تتقدم، ويساعد الخط الوسط وخط الدفاع بتاع النادي الاهلي وما يخليهمش يحسوا ان في مساحات كبيره. لان طالما المنطقه دي زي ما انا قلت لك، طالما المنطقه دي على بعضيها مقفوله، ففريق الزمالك مش هيقدر يعمل لك اي حاجه، وهيكون فريق هش بالنسبه لك، وهنقدروا ان احنا ناخدوا الماتش ده. حاجه كمان انا عايز اتكلم فيها وهي مشكله برضو عند نادي الزمالك وبقالها فتره ليست بالوجيزه، وهي مشكله الخروج بالكوره من المنطقه الدفاعيه او من منطقه وسط الملعب. احنا عارفين ان لعب الزمالك بيحتوي بشكل كبير جدا على اللعب في الطوليات، وحسام عبد المجيد اللي هو خط دفاع بتاع نادي الزمالك بيقدر ان هو يلعب الكره لقدام سواء طوليه او يقدر ان هو يبصيها لقلب الملعب، وممكن ان هي تعمل برضو خطر حبتين. لكن في كمان عندك دونجا وكمان عندك عبد الله السعيد، فلا بد من الضغط على الثلاثه دول من وسط الملعب على حسام عبد المجيد، ومن قلوب الدفاع بتاعتنا ومنطقه وسط الملعب بتاعتنا على عبد الله السعيد ونبيل عماد دونجا. لان الثلاثه دول لو سبتهم متحررين هيعملوا لك مشاكل كبيره جدا. تعال بقى نتكلم على الاهلي هيلعب ازاي، وانا كلمتك دلوقتي عن نقاط القوه بالنسبه لنادي الزمالك وبرضه نقاط الضعف. مبدئيا كده الاهلي لازم يبدا بتشكيله 4-2-3-1 اللي احنا عارفينها، ويحول طريقه اللعب برضه بتاعه مارسيل كولر اللي هي 4-3-3. شوبير طبعا في حراسه المرمى، من ناحيه اليمين يكون عمر كمال عبد الواحد، وما اتمناش تماما ان يكون محمد هاني يكون موجود. اما بالنسبه طبعا لقلوب الدفاع بتاعتنا هيكون عندنا محمد عبد المنعم وجنبيه رامي ربيعه. انا مش عارف مدى التعافي بتاع ياسر ابراهيم هيكون متواجد ولا لا، وانا اتمنى طبعا ياسر ابراهيم ان هو يكون موجود على رامي ربيعه. بالناحيه الشمال طبعا هيكون علي معلول، ومنطقه وسط الملعب انا اتمنى مروان عطيه يكون هو الديفندر اللي موجود، ومن ناحيه الشمال شويه كده يكون امام عاشور، ومن الناحيه اليمين كده يكون متواجد احمد نبيل كوكا. طب ليه احمد نبيل كوكا؟ لان انا بصراحه شايف ان اللعب كده في منطقه وسط الملعب احنا محتاجين لمرتدات سريعه جدا. احمد نبيل كوكا عنده الملكه بتاعه التحول من الدفاع للهجوم، ويقدر ان هو يفيدك في المناطق الهجوميه. من ناحيه طبعا اليمين كوينج طبعا هيكون بيرسي تاو، ومن الناحيه الشمال كوينج هيكون حسين الشحات. اما من الناحيه بتاعه الهجوم هيكون متواجد ان شاء الله لو وسام ابو علي مش موجود هيكون متواجد محمود عبد المنعم كهربا. ومحدش يقول لي مودست يا جماعه، مودست زي ما احنا اتكلمنا قبل كده، مودست لاعب ممكن يفيدك على الدكه. يعني مودست ممكن تنزله كده مثلا في الدقيقه 75 الدقيقه 80 لو انت عايز تلعب رأسيات، ممكن ان هو يفيدك كمهاجم تاني مش كلاعب مهاجم وحيد. مودست لاعب بيتحرك كويس جدا سواء يمين او شمال او بينزل يستلم من وسط الملعب، لكن هو عنده مشكله كبيره جدا او مشكلتين. المشكله الاولانيه ان هو لاعب بطيء جدا، والمشكله الثانيه واللي ظهرت مؤخرا ان هو التسديدات بتاعته ضعيفه جدا مش بتفيدك في المناطق الهجوميه. وانا اعتقد في الماتش الاخراني بتاع يانج افريكانز هو اتفتح له كذا فرصه بانفراد وكذا فرصه للتسديد وما عرفش ان هو يسددها، او التسديده اللي راحت تسديده ضعيفه. عشان كده انا ما اتمناش تماما مودست يكون متواجد في الماتش ده كلاعب اساسي، واتمنى ان انا اشوفه على الدكه. واتمنى طبعا اللي يلعب وسام ابو علي، ولو وسام ابو علي مش موجود يبقى محمود عبد المنعم كهربا. الحاجه الاخرانيه اللي حابب اتكلم عليها وهي نتيجه الماتش، وانا اتوقع نتيجه الماتش، وهو توقع غريب شويه لكن مش مستبعد تماما، لان النتيجه انا بتوقعها نتيجه 3-0 لصالح النادي الاهلي. زي ما انا قلت لك ان بالنسبه لفرقه الزمالك المدرب بتاعها جديد، مفيش استقرار فني، استقرار اداري اصبح موجود الى حد ما، لكن الاستقرار الفني لسه ما جاش، ولسه المدرب الجديد محتاج وقت اطول علشان يشوف اللعيبه بتاعته. عموما لو انت من الابطال اللي وصلوا معانا لحد اخر الفيديو، ما تنساش تشترك في القناه بتاعتنا وتفعل زر الجرس عشان تتابعنا في كل جديد جاي، وخبطنا اللايك المتين كده عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. نشوفكم على خير المره اللي جايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.